يتقدم الشاعر علي بن جابر بن ريحان، فليتفضل. مساكم الله بالخير جميع، ومبارك للشيخ حمد بن جابر وللمعرس فيصل بن حمد. وهذه قصيدة المشاركة. يقول: باسم المنظف شيخ يام من الجنوب إلى الشمال، باسم المنظف شيخ يام من الجنوب إلى الشمال، يوم الشيوخ تشيخ بالسلة وكبر صحونها. الشيخ أبو جابر حمد شيخ الفناجيل الدلال، الشيوخ يامن في المجال الصوب يعدونها. الشيخ أبو جابر حمد شيخ الفناجيل الدلال، الشيوخ يامن في المجال الصوب يعدونها. علي المنظف جده الخامس وفي وقت السلال، يمناه تشبع من كرم ولا يعالج كونها. منصة شلايل يام لا منها زمجال الجال، برقاب هجن لا توازوا صوبه يعنونها. منصة شلايل يام لا منه زمجال الجال، برقاب هجن لا توازوا صوبه يعنونها. شيخ يبرهن شيخته فعله ولا من قال طال، اختارته بنت الطويلة وبزال عيونها. شيخة فعل متسلسلة من لب تارتها العيال، الشيوخ شمل ما يشل الحمل غير متونها. أسمن إلى عدة صداها في صفا صم الجبال، من قوها تسمى بأصقهان ويحفظونها. أسمن إلى عدة صداها في صفا صم الجبال، من قوها تسمع بها الصقهان ويحفظونها. قبل الشيوخ تشيخ بالدينار ولا بالريال، شيخة غسيل أموال عند اللي ترجعونها. يا مرحبا بضيوفنا اللي من صناديد الرجال، عنت مواتلها شيخان امهم يشلونها. العود الازرق فالها والفال فيه العقال، ظهور قعدان الى زاد السعر يشلونها. العود الازرق فالها والفال فيه العقال، ظهور قعدان الى زاد السعر يشلونها. ترحيبة الشيوخ الشمل وانا الذي جالي مجال، اقولها واخوان صبره كلهم يهدونها. الشيوخ ياموا فعلهم فيما مضى مضرب مثال، والشيوخ نجد والحجاز وشرقها يدرونها. الشيوخ ياموا فعلهم فيما مضى مضرب مثال، والشيوخ نجد والحجاز وشرقها يدرونها. تاريخ شيختهم 300 سنة ولا يزال، تاريخها حافل وتقصر راسنا من دونها. تاريخ شيختهم 300 سنة ولا يزال، تاريخها حافل وتقصر راسنا من دونها. الشيوخ اللي تجر العثرة ويرفون الخمار، ويا من إلى ذا الحين في صعب الحجج ينصونها. حنا الذي ترعى من العرة ويكسيها العدال، جوابر إلا صاحت العذرة تجن جنونها. حنا الذي ترعى من العرة ويكسيها العدال، جوابر إلا صاحت العذرة تجن جنونها. قلوبنا لكلحت الأنياب ما فيها أجفال، لعيونها نرسي وفينا ما تخيب ظنونها. نصلح ولا يصلح علينا وبدرانا والظلال، لو يهم لبله الأجنبي مهل الطمع ياتونها. نصلح ولا يصلح علينا وبدرانا والظلال، لو يهم لبله الأجنبي مهل الطمع ياتونها. فعلا على وضح النقا ما حن نقول انه يقال، ويشهد من اصحاب ذمم ناس مهم يهفونها. وحنا موازين العدل في الحق لا ميل ومال، مناهل كل القبايل للنقا يردونها. قبل الحكومة بالعدل تفرق حرام من حلال، صعب الحجج تاتي لها اليبرين ويحلونها. وختامها يا مرحبا مليون بزحول الرجال، بلسان بن ريحان وشيوخ الشمل يهدون.